اعتقادي أن نظرة الجزائر إلى التطبيع على أنه خطر هو ماذا بعد هذا التطبيع هذا. لحد الآن بدأنا نسمع هناك تسريبات على أن إسرائيل ستعطي مثلا المغرب درونز في اهم. من و باب التسليح. آه وإذا كان هي من قبل كان هناك حديث على أن إسرائيل أو كان عليها وجود أو مساعدة ما في قضية آه، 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 تحكم وسيطرة المغرب على الساحة الغربية، لكن الآن سيكون واضحا، سيكون ظاهرا، لأن إذا وقع هذا التطبيع، لأن المغرب كما تفضل الأستاذان هو لا يزال حذر، هو يقدم رجل وينتظر ردود الفعل الداخلية وكذلك رد فعل بايدن، هل سيؤكد ذلك أم أنه سيتراجع كما توجد هناك دعوات بولتون وإنهوف وغيرهم يدعونه وجيمس بيكر يدعونه إلى التراجع، لأن حتى بالنسبة لهم حتى هذا بالنسبة لأمريكا ليس جيدا. اهم. فالجزائر ترى بأن اهم. هذا التقارب وهذا التقارب بين المغرب وإسرائيل خطر، وهذا ليس من فراغ، لأن الجزائر شاركت في حربين مشاركة وليس فقط موقف معنوي، اهم. شاركت في حرب صحيح. 73 وفي حرب 67. في حرب 67 الجزائر أرسلت كل مقاتلاتها، اهم. كل، لم تترك مقاتلة واحدة، فكانت هناك مشاركة وهناك والحالات الاستثنائية آه، التي شارك آه، فيها الجيش الجزائري خارج فالجزائر الحدود. شاركت بقوات في الحرب، وحتى المعروف أن إسرائيل تضع الجزائر ضمن دول المواجهة. دول المواجهة هي الدول المحيطة بإسرائيل، وهي مصر وسوريا وبقية الدول التي توجد على حدودها. فإسرائيل تعتبر الجزائر دولة من الدول المعادية جدا، يعني تعتبرها بمثابة سوريا مثلا. فوجودها هناك لن يكون مريحا للجزائر وتعاونها، ولا ندري التعاون هذا إلى أين، إلى مدى، اهم. لأن هذا لم يحدث مثلا بتنسيق بين الجزائر والمغرب إلى أي مدى حتى الجزائر تطمئن بأن هذا التحالف لن يكون معاديا. وهناك الآن هناك مواقف من المغرب هي المواقف التاريخية التي جعلت هذه انعدام الثقة بين الطرفين موجودا. إضافة دولة أخرى معادية للجزائر والجزائر تعتبرها معادية، فهذا يزيد من قلق الجزائر، لأن عندك دولة بينكما خلافات ثنائية، وبينكما خلافات حول إقليم الصحراء الغربية، ثم يضاف إليها تعاون مع دولة أخرى معادية للجزائر، والجزائر تعتبرها كذلك دولة معادية. اهم. فهذا كله يزيد من قلق الجزائر على هل سيتعاونان في مواجهتي، هل سيتعاونان للإضرار بي، هل سيتعاونان لاستنزافي. فهذا كله كان يحتاج إلى تنسيق، وكان يحتاج إلى طمأنة، وكان يحتاج فحدوث هذا من غير اهم. ذلك هذا سيجعل الجزائر بالطبع تكون قلقة، وتكون لأن هذا على حدودها. اهم.